لبيك اللهم عمره عن المرحوم مصطفى علي عثمان ابو ساهر رحمه الله، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واكرم نزله ووسع مدخله وجازه بالحسنات احسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم ان كان محسنا فزد في حسناته، وان كان مسيئا اللهم تجاوز عن سيئاته. اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من ذنوبه وخطاياه كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. اللهم باعد بينه وبين خطاياه كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم كن له من بعد الاحباب حبيبا، واجعل يا الله قبره نورا وطيبا. اللهم عامله بما انت اهله ولا تعامله بما هو اهله. اللهم ادخله الجنه من دون حساب ولا سابقه عذاب يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين. اللهم امين. اللهم امين.